السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات مشروع الألتيمة. في حلقة اليوم إن شاء الله راح نشتغل على الجزء الخلفي من السيارة. في عندنا 4 أشياء تقريبا حنسويها. الشيء الأول هو راح نغير السقائف الخلفية، وحنغير الجنبينات الخلفية أيضا، الجنبينات تعبانة. وبعدين حننزل السيارة من الخلف شوية. السيارة لو شفتوها مرتفعة من ورا، فحننزلها تنزيلة الوكالة. أو راعيها السابق كان مرفعها، فإحنا راح ننزلها لمستوى الوكالة. كمان اللي حنسويه إن حنغير البيرنج حق هذا العجل، لأنه في صوت ونة لما السيارة تمشي. فأنا شريت قطع الغيار، خلينا نشوفها. هاي هي قطع الغيار. هذا هو البيرنج الخلفي. هذا هو البيرنج الخلفي، بيجي كامل مع الهوب. راح نبدل هذا كامل. وهاي السفايف وفحمات الفرامل، وهذه هي الجنبينات. حنغير الجنبينات الخلفية. فخلونا نبدأ. بسم الله. لاحظوا شباب الزيت طالع من الجنبين، كيف الزيت طالع من الجنبين، يعني خربان. راح نشيل الترفيعة هاي، راح نفتح المقص قد ما نقدر عشان نشيل الترفيعة هذه، يعني نرجع السيارة لارتفاع الوكالة. والبيرنج هذا طبعا حنبدله ان شاء الله. الحين نزلنا هذا الديسك. انا شايف انه شكلهم كويس اللي ورا. في مسمارين فوق، ما شايفينها، هم هذول كذا. نكون نكين الجنبين، نشيل راسه بعدين. هاي هي الترفيعة اللي كانت محطوطة ألمنيوم، شلناها. الحين نطلع الهب. هذا هو الهب. هذا هو الهب الجديد.
طيب هاي المحصلة النهائية، نزلنا السيارة من ورا لوضع الوكالة، والجميلات اللي ورا ركبت، وغيرنا الهوب، وغيرنا السفايف السيارة كده إن شاء الله. الجزء الخلفي 100% إن شاء الله. حغير طبعا السفايف الأمامية، ما راح أشغلكم بيها، وحأعمل خرط الدرامات، يمكن أصور تصوير خفيف. بعد كده حنبتدي نشتغل في المظهر الخارجي للسيارة. عندنا مشاكل في الصبغ، عندنا تضبيطات خارجية، يعني بدنا ننفذ مقترحاتكم الناس اللي اقترحت التنزيلة. وإن شاء الله راح شوية شوية نشتغل على السيارة، وراح تكون سلسلة ممتعة إن شاء الله، ونرجو أنكم تكونوا